والقحط هذا له أسباب، وأعظمها معصية الرب سبحانه. روى ابن ماجه في سننه عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر المهاجرين، 5 إذا ابتليتم بهن فأعوذ بالله أن تدركوهن. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تمض في أسلافهم الذين مضوا من قبل، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليه، وما منعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا، وما نقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم، وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ولم يتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. ولذلك بواب البخاري في الصحيح في الاستسقاء بواب قال: باب انتقام الرب عز وجل من الناس بالقحط إذا انتهكت محارم الله. وروى الطبري في تفسيره عن مجاهد رحمه الله في قول ربنا سبحانه: أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون، في ويلعنهم اللاعنون قال: تلعنهم البهائم إذا منع منها القطر بسبب خطايا بني آدم فتخرج البهائم فتلعن بني آدم.